السلام عليكم حبوباتي، كي راكم غاية؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير، بالصحة بالهنا يا رب العالمين. جيتكم هنا حبوباتي بفيديو جديد كما العادة. راكم تشوفوا رانا مع تحضيرات تاع الكاطو للعيد ان شاء الله، ربي يطول العمر. هنايا جبت les moules تاوعي تاع السيليكون كاع اللي عندي، قعدت نخمم ماشي كاع جبت غير اللي راهم في ال tendance. قعدت نخمم شا ندير شا ما نديرش. هيا في التالية دوك تشوفوا شا درت. جبت كاع هادو les moules تاوعي باش ندير ال gâteau prestige sablé. déjà شاركت معاكم، راني ندير دائما كل يوم راني ندير نوع من الحلويات. هنايا من بعد décidيت ندير هذا تاع الورده كما راكم تشوفوا، ورده اللوتيس. المهم هنا جبت الطوابع، قعدت نشوف باش la pâte sablée باش نخدمها. اي قعدت نشوف هذاك تاع الورده حسيته ما جانيش نيشان، درت طابع normal تاع صابلي. المهم هنايا جبت الشوكولا تاعي باش نخدمها. هنا جبت الشوكولا هذه تاع دادا البيضة، نفتتها كاع كيما هكا حبوباتي ونديرها في bain-marie. دوك تشوفوا معانا هنا نفتتها غاية باش تذوبلي بالخف، وندير معاها غير morceau هكا تاع chocolat au lait باش تعطيني واحد la couleur كي شغل كريم هكا. ما بغيتهاش كاع choco، ما بغيتش كاع بيضة parce que راني دايرة ال choco وراني دايرة ال blanc، بغيت حاجة couleur شوية مبدله. المهم هنا جبت هذا ال bol تاعي راح نخدم هنايا la pâte sablée. جبت 500 غرام تاع مارغرين كما راكم تشوفوا. نخدم الصابلي تاعنا والشوكولا راهي تذوب باش نجي خطره واحدة. هنا جبت كاس تاع سكر glace، bien sûr نغربلو حبوباتي. سمحوا لي على la voix تاعي مازلني مريضه. انا قلت هكا باش نشارك معاكم، ما نطولش عليكم، بالك تستفادوا بالوصفات اللي نحطهم لكم ولا عليها. راني ن essayer maximum حبوباتي باش ندير لكم المونتاج وكاع. هنا كما راكم تشوفوا درت حبه بيض، دوك تشوفوا معايا. هنا الحبة الثانية، هنا درت غير صفار، درت وحده complet وراح ندير زوج صفار. هنا حطيت صفار وحده، دوك نزيد الصفار الثانية. ها هي زوج صفار وحده complet، ونخلطو غاية هادو المكونات مع بعض. هنا الدهن تاعي كان طالق روحه، ماشي كان جامد ولا. نخلطو غاية. حتى يتخلطوا لنا كاع دوك المكونات مع بعض، هذاك السكر يذوب وهذاك الدهان. وما ننسوش حبوباتي تاني القرصه تاع الملح تعدل لنا المذاق تاع الكاطو. هنايا la vanille درت نص مغرف، وهنايا الكاس تاع المايزينا. كما راكم تشوفوا هنا خميره تاع الحلويات. هنايا كانت باقيت لي كنت خادمه بها مغرف، والمغرف الزاوجه درتها اسمها مغرف صغيرة تاع خميره. ونبقى نحط في الفرينة تاعي بالتدريج واللم ونصفيها، parce que مانيش مصفيتها هنا الفرينة، نصفي كما راكم تشوفوا، ونبقى نلم في la pâte تاعنا غير بصبع يدينا ونلمو حبوباتي، ما نعجنوش الكاطو باش ما يجيناش، غير بصبع يدينا ونبقوا نلمو كما راكم تشوفوا. ان شاء الله حبوباتي تستفادوا، ان شاء الله تزيدوا تدعموني ب les j'aime و les commentaires، ان شاء الله تحفزوني حبوباتي، ما كمش تشجعوني كاع وديروا لي les j'aime. ال j'aime حبوباتي غير باش يطلع لنا الفيديو، ما راح نستفاد منه والو، غير باش تعاونوني هكا بالفيديو تاعي يطلع وصاي. ان شاء الله تدعموني حبوباتي، وربي يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم ما راكم متمنيين في هذو العواشير. هذه هي حبوباتي. هنايا بعد ما لميت la pâte تاعنا جبتها حليتها هنا، درت sachet وحليتها. شوفوا هنايا ما وريتكمش هذا وين جبتها، وريتكم la pâte تاعنا كيفاش راهي شابه بزاف. هذه la pâte sablée تخرج روعه. المهم حليتها كيما هكا بال sachet، درت sachet من التحت sachet من الفوق، ايا ودرت هذا الطابع درته في الفرينة وراني نطبع. شوفوا هنايا كي راهي. هنا راني نطبع في الحبات تاوعي. شوفوا السمك تاع الحبة كيفاش راه. ما تغلظوها حبوباتي، ما ترقوها تجي قاصحة، ديروها شوية شوية. شوفوا كي راهي. هنا راني ندخل الطابع في الفرينة ونطبع باش ما تلصقليش الحبة. شوفوا طير معايا facilement. شوفوا هنايا راني essayer باش ما نخليش كاع هذوك les chutes، ونرفد الحبة تاوعي ونبقى نحط في البلاطو تاعنا. واللي جيبو كيما هكا coupe-pâte ورفدوا بيها تاني باش الحبة تخرج انفينيا، ما تخرج لكمش عوجه ولا. شوفوا هذه الطريقة تاني سهلة باش تقلعوا الحبات تاعكم باش ما تلصق لكمش. وهنا هذه العجينة التالية اللي كانت باقيت لي راني نحل معاكم باش تشوفوا كيفاش حليتها. اي هكا essayer نحلو كاع في les côtés ونبازو على الوسط باش ما يتبقالناش في الوسط غليظة وفي les côtés ارقاق. شوفوا هنا بال sachet تساعدكم خير. تبقى لكم lisse وكاع. انا راني نطبع تاني في الحبات ونقدم لكم باش تشوفوا الحبة كيفاش راهي. هنا دائما نبدو من كما نقولوا من القنت ونجو نطبعو هكا باش ما يبقوناش les chutes حبوباتي، ما نبقاوش غير نكملوا بالخف، ما يبقالناش العجين بزاف. انا سمحوا لي على la voix تاعي مازلت مريضه، طلبوا لي الشفاء. هنايا نعاونو بال coupe-pâte، تساعدكم خير هكا اللي يكونوا يخافوا باش يرفدوا الحبة تاع الكاطو كاع، تساعدكم ال coupe-pâte. المهم هنا c'est bon، كنت كملت وستفتهم كاع هنايا في البلاطو، رشيتها بالفرينه وجيت لل moule تاعي تاع سيليكون، دخلت الكاطو تاعي يطيب، وجيت هنا لهذا ال moule تاعي، دابت لي ديك الشيكولا، ما درت لها والو، غير هكا وخلطتها، ما درت لها لا زيت لا والو، parce que كي ديروها في السيليكون راح تغبنكم كون ديروا لها الزيت وما تلصق لكمش غاية. هنايا جبت هذيك الشيكولا تاعي بعد ما تحصلت على ديك la couleur اللي راني باغيتها كي شغل كريم هكا، جبت هذا ال pinceau صغير وراني نوريكم هنا بالتفصيل كيفاش راني ندخل في الشوكولا تاعنا باش ما تنقردناش كي نخرجوها. نطلع في les côtés اللي عليهم العمدة، ماشي على الوسط، العمدة على les côtés. شوفوا هنا كي وريتكم هنايا بلي مازال سما يليق بالحبه هكا. انا هنا راني نخدم معاكم غير باش نوريكم، يعني نخدم ثقيلة غير باش نوريكم هنايا كيفاش راني نطلع في الشوكولا تاعنا، sinon انا بالخف نكملها. هنا نطلعو كاع هذيك الشوكولا في الاطراف. هنا غير première couche، بعد نزيدها deuxième couche. راني نجيب المغرف كيما هكا ونبقى نطلع. بهذه الطريقة هكا، parce que هذا ال moule يغبن بزاف، ماشي كيما les moules تاع سيليكون normal غير هكا مدور ولا carré ولا. هنا في الحواشي تاوعه هذوك الوردات يغبن بزاف. هنايا راني نكمل كاع في هادو الحبات. هنا من ديك راني ندور، دورته ما شفتش باللي في الكاميرا باللي دورت. المهم نكملو كاع هادوك الحبات تاوعنا بهذه الطريقة هكا. هنا راني نوريكم باش العمدة على الاول، ال glaçage الاول هنا كي ديروه عليها راني نوري فيكم كيما هكا بهذه الطريقة هكا. المهم هنايا من بعد درت له deuxième couche وتبقاو ديروا هذيك العملية اللي وريتها لكم هكا، تخبطوا هكا في ال moule باش كيما نقولوا كاع يتسقم هذاك الشوكولا تاعنا اللي تكون بزيادة تهود. هذه هي. هنايا جبت هذوك القطايف المحمصين تاوعي، وجبت هنا كابريس هذه تاع كراميل باش نديروا الحشو تاعنا تاع الشوكولا. هنا جبت bol كيما راكم تشوفوا، نحط هنا كمية من هذو القطايف، نحط غير بشوية باش ما تغبنيش الكابريس تاعنا باش نعرف كي نخدم. هنا كانت شوية جامدة، درتها في bain-marie وعاود جبتها. شوفوا هنا طلقت روحها، راني نخلط فيها كما كنتم تشوفوا، نخلطها غاية اللي هذيك القطايف قاعد تدخل في ديك الكراميل، قاعد تعسل. دوك تشوفوا عاد باش نبقى نعمر، دوك تشوفوا معايا. شوفوا نخلطوا غاية حتى نتحصلوا عليها كيما هكا، ماشي كاع جارية باش ما تبقاش تسيلنا من الحبة تاع الكاطو وتجينا ما تجيناش مفينيه. سما نديروها شوية شوية هكا كيما هذا القوام كيما راكم تشوفوا. هنا جبت حبه تاعي تاع صابلي وجبت هذه الشوكولا، شوفوا كي خرجت. هنا راح نعمر الشوكولا بالقطايف هادو والكابريز، ما تكثروش بزاف باش ما تخرج لكمش هذا الحشو، ما يخرج لكمش منه ويخسر لكم la forme تاع الحبة تاع الكاطو. شوفوا حبوباتي هنايا نلصقوا الحبة تاعنا تاع الصابلي، شوفوا كي جات شابه. ها هي الحبة الزاوجه قدامكم. تاني نعمروها كيما هكا ونلصقوها، الروحه تلصق في الصابلي تاعنا parce que راه فيها الكابريز تلصق وحدها. ومن بعد نمسحو هذوك الاطراف هكا. وهنايا شوفوا الشكل النهائي تاعنا تاع الكاطو كيفاش جا. في الوسط درت لها غير la feuille d'or كيما راكم تشوفوا غير هكا. هنا كنت عاد ما كملتش، غير كملت تمتم صورت لكم غير هكا صيت لكم هادو زوج حبات كيفاش جاو. جا بزاف شباب وجا بنين، جا بزاف يهبل، جات فيه واحد القرماشه وكاع، جا بزاف شباب. حبوباتي جربوه المناسبات تاعكم. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.